الوغ انا بان ليا نبداو حيت ديجا دازت شويه الوقت. الوغ نبدا قراءة النص، وهاد المرة غنقراو جوج المرات على حساب الطلب ديال بعض التلاميذ. قال لك استاذ عفاك ما قرا عندنا جوج المرات واخا هذا ساهل. داكوغ. الوغ نبداو قراءة النص. الوغ جيتي الي، نحاول نصاوب الصورة. فوالا. الوغ جيتي allé faire un tour au jardin public، يعني مشيت كنضرب واحد الدويرة في الحديقة العمومية. j'avais envie de respirer un peu، كنت بغيت نستنشق شوية الهواء. je vis soudain، واحد اللحظة وانا نشوف près d'un banc، حدا واحد الكرسي. كتعرفوا نتوما الجردة تيكون واحد الكرسي طويل، هذا كيتسمى كرسي. près d'un banc يعني فواحد قدام حدا واحد الكرسي. اشنو لقيت؟ ان ساك دو دام، لقيت واحد الصاك ديال الناس الكبار. je m'empressais de demander à plusieurs personnes à qui était ce sac. بقيت كنزرب تنقول الناس، كنسول الناس تما اللي في الحديقه هاد لو صاك ديال من. il n'était à personne، يعني ما كان ديال تحت. on essayait de bien l'ouvrir، يعني حاولنا الناس اللي كاينين تما انا والناس حاولنا اننا نحلوه. mais la fermeture était solide، ولكن السلسله كانت قاصحه. je ne savais quoi faire، ما عرفتش اشنو ندير. finalement اخيرا je le ramener à la maison، ديتو للدار معايا داك الصاك. tu as très bien fait de nous le rapporter me dit mon père. اش قال لي الاب ديالي؟ قال لي مزيان اللي جبتيه معاك. قال لي ابي il faut à tout prix le remettre à son propriétaire، يعني قال لك خصنا ضروري نردوه لمولاتو. mon père décida de casser la serrure du sac، الاب ديالي قرر انه يهرس القفل ديال الصاك. il espérait ainsi trouver l'adresse du propriétaire، لانه كان تيتمنى ان يلقى في وسطها العنوان ديال مول الصاك. il trouva enfin، il trouva enfin يعني لقى في وسط داك الصاك العنوان. لو سوار ميم، يعني في داك المساء نيت، نفس المساء، مون بير اي موا، الاب ديالي وهنايا، nous allons sonner au numéro 24 de la rue فريدريكا. مشيت انا والاب ديالي صولينا على النمره 24، يعني الشقه رقم 24 اللي كاينه في زنقه فريدريكا. une vieille dame، alors هذا راه زنقه ماشي بيرسون. une vieille dame qui vivait toute seule، يعني واحد السيده مرأة عجوز كتعيش بوحدها. نو غوسو، هي اللي استقبلتنا قدام الباب ديال دارها. très contente de retrouver son sac، كانت فرحانه من لقينا ليها الصاك ديالها. il ne contenait que des photos de famille، يعني هذا الصاك ما كان فيه فقط غير تصاور ديال العائله ديالها. des papiers d'identité، اوراق الهويه ديالها. et quelques pièces de monnaie، وكان شويه د الفلوس، يعني ما كانش حاجه كثيره. elle disait، هاد المراه اش قالت لينا؟ elle disait que le sac était un cadeau، قالت لك بان هاد الصاك كان كادو offert par son mari، يعني هديه اهداها لها زوجها. mort pour son dernier anniversaire، اهداها لها زوجها اللي مات من بعد اخر عيد ميلاد ديال ديك السيده. d'après Yvan de la Porte. داكوغ. ملي كتشوفوا دابخي شنو قلت لكم عليها، قلت ما شنو دابخي، اذا داكشي اللي كيتبعها هو اسمه الكاتب. نعاود نقرا التكست. الوغ جيتي على فير ان تور او جاردان بوبليك، مشيت كنضرب واحد الدويره في الجرده العموميه. جافي انفي دو ريسبيري ان بو، حيت بغيت نستنشق شويه ديال الهواء. جو في سودان بري دان بون، لقيت فواحد اللحظه بان ليا شفت واحد قدام واحد الكرسي او حدا واحد الكرسي. ان ساك دو دام، واحد الصاك ديال الناس الكبار. جو مو بريسي دو دوموندي ا بليزيور بيرسون، بقيت كنزرب وتنقول للناس اللي كاينين في الجرده ا كي ايتي سو ساك، لمن كاين تابع هاد الصاك ديال من. il n'était à personne، تحت ما ديالو. on essayait bien de l'ouvrir، يعني حاولنا انا ودوك الناس نحلوه. mais la fermeture était solide، كانت السلسله كانت دايره، كانت قاصحه. je ne savais quoi faire، ما كنتش عارفه شنو ندير. finalement je le ramenais à la maison، يعني ديتو معايا لدارنا. tu as très bien fait de nous le rapporter me dit mon père، يعني قال لك الاب تاعي قال لي مزيان ملي جبتيه معاك. قال لي ابي il faut à tout prix le remettre à son propriétaire، قال لك خصنا ضروري نديو لمولاتو. mon père décida de casser la serrure du sac، الاب ديالي قرر انه يهرس القفل ديال داك الصاك. il espérait ainsi trouver l'adresse du propriétaire، كان كيتمنى انه يلقى فيه العنوان ديال مولات الصاك. il la trouva en effet،
اكيد طبعا لقى لادغيس في الصاك. لو سوار ميم في نفس اليوم يعني في نفس المساء مون بير اي موا انا وابي نو زالام سوني او نيميرو 24 مشينا كنصونيو على النمره 24 دو لا رو فريدريكا يعني النمره ديال الشقه اللي كتواجد في حي فريدريكا. اون فيي دام كي فيفي توت سول نو روسو واحد السيده كبيره في العمر كتعيش بوحدها هي اللي استقبلتنا. تري كونطون دو روتروفي سون ساك كانت فرحانه من لقينا الصاك ديالها. il ne contentait que des il ne contenait que des photos de famille يعني هاد الصاك كان فيه فقط صور ديال العائله ديالها دي بابي ديدونتيتي اوراق الهويه ديالها et quelques pièces de monnaie وبعض النقود. Elle disait que le sac était un cadeau offert par son mari. قالت لنا بان هاد الصاك هو عباره عن هديه اهداها لها زوجها mort pour son dernier anniversaire يعني مات من بعد اخر عيد ميلاد دارته هي d'après Yvan de la Porte. داكور دابا نشوفوا ليكتور. السؤال الاول qui est l'auteur de ce texte. طلبوا منا من هو كاتب النص وكما كتلاحظوا اش كاين تحت فقط هذه اللي كاينه هي هذه ايفان دو لابورت وغادي نكتبوا الوغ l'auteur هو نكتبوها كيف ما مكتوبه ايفان دو لا بورت هو اسمه الكاتب. داكوغ نمشيو دابا نشوفوا السؤال الثاني. سو تكست قال لك سو تكست هذا النص سو تكست كتبان لكم مزيان الوغ نحاول نقادها. سو تكست هذا النص اللي قريت دابا انايا واش هو ناراتيف ولا اكسبليكاتيف ولا انفورماتيف؟ ناراتيف يعني نص سردي يعني كيحكي حكايه. اكسبليكاتيف يعني كنهضروا فيه على شي مثلا كنوصفوا فيه شي حيوان ولا كنهضروا على شي معلومات ثقافه عامه. ولا انفورماتيف نفس الشيء. داكوغ اش بان لكم دائما كما قلت لكم نص المنطلق تيكون عباره عن ان تكست ناراتيف وحتى لا برودكسيون غتكون فيها ان تكست ناراتيف يعني نص سردي وغنكتب لو تيب هو ناراتيف. غادي نكتب ثانيا انا ما كنكتبش كلشي كنكتب مباشره حتى نتوما ديروا بحالي في الامتحان. ناراتيف هو جواب صحيح. داكوغ نمشيو دابا نشوفوا لا كيسيون 3. قال لك quels sont les personnages de ce texte. من هم الشخصيات من هم ماشي غير واحد. الوغ تابعوا الاسئله هادو quels sont les personnages de ce texte يعني من هم الشخصيات حيت في الاخر كاينه اس ديال النص. حنا شفنا ثلاثه اللي كاين لو ناراتور ما نكتبوش لونفون حيت اللي كيقول دائما هذا ما تنساوش اللي كيهضر في التكست بجو دائما ملي كنلقاو التكست مكتوبه بجو من بين الشخصيات اللي غنكتبو هو لو ناراتور الراوي اللي كيحكي القصه. لو ناراتور عاد لو بير اي اوسي لا دام لا فيي دام ولا لا دام بحال. الوغ لي بيرسوناج كاين اول واحد اللي هو لو ناراتور داكوغ اتصال وداكشي باش تقطع ليا اللايف. الوغ لا فيي دام نشوفو دابا لا كيسيون 4. ريبون بار فري او فون غنجاوبو بصحيح ام خطا وهاد فري او فون الله يخليكم عرفوا كيفاش تكتبوهم صافي. قال لك لو ناراتور ا تروفي ان ساك دو دام واش الراوي وجد صاك ديال النساء الكبار. فري صحيح. لو ناراتور ا فولي لو ساك واش لو ناراتور سرق هاد الساك. فو خطا لانه غير لقاه. لو ناراتور اي سون بير اون تروفي لا بروبريتير دو ساك واش الراوي والاب ديالو لقاو صاحبه الساك ما عرفتش بالعربيه سميتو صاحبة الساك إذن فغي صحيح. لو ساك إتي ان كادو اوفير بار سون بير قال لك واش داك الساك كان عبارة عن هدية مهدات لها من طرف أبوها. خطأ لأنه سون ماري. إذن اش غادي نكتبو بالنسبة لا كيستيون 4 عندنا لا بروميير عندنا ا بي سي ا بي سي دي. alors نشوفو كاين ا Le narrateur a trouvé le sac, vrai. Le narrateur a volé le sac, faux. Le narrateur et son père, vrai. On trouvait la propriétaire. Et le sac était un cadeau de son père, c'est faux. D'accord? Ça fait? مزيانة؟ كلشي مزيان؟ حد الآن جو كخوا راه هادشي كلشي غيكون عندكم صحيح. و جيسبيغ أنه يكون عندكم هادشي صحيح. نمشيو دابا لا كيستيون 5.
السؤال هو pourquoi le père du narrateur décida de casser la serrure du sac. علاش قال لك الاب ديال الراوي قرر انه يهرس القفل ديال الصاك. وغادي نمشيو نشوفوا الجواب واحد اللي كاين عندنا اللي هو كاين في الفقره ديالنا ديال هادي. mon père décida de casser la serrure du sac parce que il espérait ainsi trouver l'adresse du propriétaire. يلا غنكتبوها هادي غنكتبوها وغادي نقولوا حنا نديرو باسكو من عندنا ولا ما بديش ما ديروهاش parce qu'il espérait نكتبوها كيف ما تكتبات ainsi trouver le propriétaire là simplement elle espérait trouver l'adresse ainsi trouver l'adresse du propriétaire باش يحاول يلقى فيه العنوان ديال مولات الصاك. داكوغ الوغ هنايا بتكتبوا باسكو ما باش تكتبوها ماشي مشكل كتبتو غير الاسبيري الجمله صحيحه صافي راه صحيح ما كاين حتى مشكل. داكوغ لا كيسيون نيميرو 6 لا كيسيون نيميرو 6 شنو قالوا لنا il faut à tout prix remettre le sac à son propriétaire dit le père. الاب اش قال لنا قال لك ضروري خصنا نديو الصاك لمولاتو. dites en une phrase ce que vous pensez de ce père. قال لك اش كيبان لك في هذا الاب يعني هذا يعني السلوك ديالو اش بان لكم انه شخص امين شخص يعني معقول. حنا غادي نقولوها جو بونس هذيك كو بونسيفو اللي مكتوبه هنايا هاد كو بونسيفو اللي مكتوبه هنايا vous pensez de ce père هنا vous pensez غنديرو بلاصتها جو بونس ونديرو الراي ديالنا حنايا وغادي نقول je pense الرأي على حسابكم نتوما كلش غادي يقول لي je pense que ce père est honnête. يعني هذا الاب هو امين شخص امين معقول. وهاد اونيت راه ما جاتش من راسي راه كاينه في النص. الا مشيتو لا لونغ غتلقاوها كاينه في النص. يعني شنو بارفوا ديروا هادي في بالكم بارفوا الا عطاكم شي سؤال وما عرفتوش تجبدوا الجواب راه ممكن تلقاو في لا لونغ الجواب على داك السؤال. انا جبتها من لا لونغ لقيتها وانا نجبدها حطيتها لكم هنا. يعني شخص امين معقول. داكوغ نمشيو دابا لا لونغ دوزيامون لونغ. راه حطوا لنا الاسئله ديال لا لونغ ديال لا كومبريونسيون ساهلين يعني ما فيهمش بزاف ساهلين وما كتاعش ما فيهمش قوه الهضره. نمشيو دابا لا لونغ ياك لا لونغ وي فوالا نمشيو نشوفوا j'étais allé faire un tour au jardin public j'avais envie de respirer un peu. اشنو نطلب منكم هذه الجمله شنو قالوا لكم غوليي سي دو فراز اربط هاتان الجملتين غتربط بيناتهم باش دو مانيير ا اكسبريمي لا كوز باش تعبر على لا كوز. يعني خاصك تستعمل بيناتهم اون اكسبرسيون ديال لا كوز. شنو خصنا نديرو حنا كما كنقول لكم دائما كنقلبوا على الجمله اللي فيها لا كوز واش لا بروميير ولا لا دوزيام. يعني خصنا نكونوا فاهمين جيتي الي فير ان تور او جاردان يعني مشيت نضرب واحد الدويره في الجرده. جافي انفي دو ريسبيري ان بو اريد استنشاق بعض الهواء. الوغ اش بان لكم ما هو سبب الذهاب الى الحديقه هو رغبه في استنشاق بعض الهواء. اذا جافي انفي دو ريسبيري ان بو هي اللي فيها لا كوز. اذا هنايا بلا ما نبقاو نخلقوا المشاكل لراسنا نستعملوا مادام انه قالوا لنا غير لا كوز كيف ما بغيتي تستعملها نستعملوا العبارات اللي كيتستعملوا في الوسط باش ما نضيعش النقاط. واللي بغى يدير يستعمل لي زيكسبرسيون تيكونوا في الاول راس الجمله بحال كوم مثلا او فيكو خاصو يقلب الجمل. هذه غادي يردها بلاصه هذه وهذه بلاصه هذه. انا غندير جوج احتمالات وديك الساعه نتوما شوفوا واش صحيح عندكم. نشوفوا مثلا الوغ لا كيسيون 7 نتوما داروا لي 7 وغادي ندير مثلا جيتي allé faire
un tour au jardin. Au jardin public. Au jardin public. يا إما نقول car يا إما نقول parce que يا إما نقول puisque من غيرهم لا. D'accord? Car puisque ولا سميتو car j'avais envie de حتى البو. صافي حدا فيهم نقدر نقولها او ممكن نقول اللي بغى فيكم يدير مثلا بيستعمل كوم الا بغيتو ديروا كوم هي راس الجمله مثلا ولا فيكو مثلا هي راس الجمله. نتوما عرفتوا انكم فيكو كيستعملوا في راس الجمله. شنو خصني ندير؟ هاد لا فراس ديال لا كوز اللي كاينه هي الثانيه هي اللي غترجع للاول وغادي نقولوا كوم جافي envie de respirer un peu. Facile. J'étais allée حتى البوبليك. صافي غير نخليكم كما تنقول لكم دائما الا لقيتوا لا كوز هي رقم جوج ما كاينلاش تصدعوا راسكم الا ما فرضوهم هما عليكم. الا ما قال لكم ديروهم نتوما عاد ديك الساعه تقدروا تقلبوا. اما مادام ان عندك لا كوز هي رقم جوج من الاحسن استعمل معاهم هادو. لقيتي لا كوز كيف ما شفنا في داك الامتحان الاولاني هي الاولانيه استعمل معاهم هادو باش ما يتخلق لك حتى شي مشكل. داكوغ نمشيو دابا نشوفوا لا كيسيون الاخر. كاين شي سؤال هاد الساعه؟ مزيان بان ليا ما كاين حتى شي سؤال هاد الساعه. مزيان نشوفوا دابا لا كيسيون نيميرو 8. Mon père décida de casser la serrure du sac pour chercher l'adresse du propriétaire. هاد الجمله مهزوزه من النص. اش قال لك؟ غيكريفي. شنو ما معنى غيكريفي؟ ما معناها خصكم تكونوا عارفينها. هي اعيد كتابه cette phrase. اعيد كتابه هذه الجمله. غتعاود تكتب نفس الجمله en exprimant le but d'une autre manière. غتعبر على le but d'une autre manière. ça veut dire quoi؟ الجمله الا قريتها غادي يبان لي بان فيها l'expression pour و pour ديال le but و pour اش تبع chercher. فاش نصرف chercher في الانفينيتيف. اذا l'expression اللي غنستعمل بالبلاصه هذه حتى هي خاص لو فيرب ما يتبدلش يبقى نفس لو فيرب يبقى نفس لو طون. يعني خاص نحيد بور ونستعمل وحده اخرى بحالها ديال لو بوت اللي حتى هي لو فيرب تاعك يبقى هو. وحنا كنا شفناهم لي زيكسبرسيون ديال لو بوت. كاينه بور كاينه افان دو اسول فان دو دون لو بوت دو كاع اللي فيهم دو نقدر نستعملوهم هنايا. اللي فيهم كو ما يمكنش نستعملوهم لان الا استعملتهم خاصني لو فيرب نردو في لو سوبجونكتيف وانا ما مطلوبش مني نبدل لو فيرب. اذا نحيد بور سهله وندير بلاصه واحده اخرى اللي هي بحالها وما كيتبدلش لو فيرب. وندير مثلا غندير مثلا لا كيسيون 8. الجمله الاولانيه ما غنكتبهاش باش ما نضيعوش الوقت اللي فيها مون بير غتكتب كامله ما غنبدل فيها والو. وهذيك بوغ اللي كاينه هاد بوغ هادي غادي نضرب عليها وغادي بلاصتها مثلا عندنا بزاف ما نديرو. يا اما ندير افان دو ما ملصقاش ولا ندير دون لو بوت دو داكشي كاع اللي حافظ ولكن غندير وحده ماشي كلشي دون لو بوت دو. داكوغ عطا الله ما ندير دو مانيير ا دو فاسون ا اي وحده غير بالحق يكون لو فيرب ما يتبدلش. افان دو شيرشي هانتوما لاحظتوا لو فيرب ما بدلش. سمحوا لي الام تاعي كتصل بيا وما باش نقطع اللايف كنقطع عليها وباقي كتصل. الوغ نمشيو دابا نشوفوا لا كيسيون نيميرو 9. mettez les verbes كيبان لكم نشوف الا بغى يبان قد الصوره. mettez les verbes entre parenthèses au temps et au mode qui conviennent. يعني les verbes اللي كاينين بين قوسين غنصرفوهم. si l'enfant n'est pas honnête il volait le sac. le verbe اللي خاصو يتصرف هو le verbe voler. باش غنعرف اش من الطون غادي نمشي لسي نقلب عليها ونشوف لو فيرب اللي تابعها. سي لو فيرب اي. اذا لوكسيدير خاص نصرف لو بريزون. عندنا واحد القاعده كتقول لي سي بلس بريزون كتعطيني لو فيتور سامبل وغنقبل لو فيرب فولي وغنصرفو في لو فيتور سامبل وغادي نقول il volera وما ننساش ديك او وغادي ندير
il, d'accord, volera. هي كتقرا هادي هي كتقرا فولغا ولكن انا باش ما ننساش ديك او تنقول فولغا وهي راه كتقرا فولغا. نمشيو لا دوزيام فراز. Bien que le sac contenir pas grand-chose, il était précieux pour sa propriétaire. إلا لاحظت الجملة ما فيهاش سي ولكن باش بادية bien que دائما نتوما عرفتوش من طون كيتباعها لو سوبجونكتيف ودان غنشوف لو فيرب كونتونير غنصرفو في لو سوبجونكتيف بريزون ماشي باسي حيت انا ما عطينيش لوكسيليير كون كانت مثلا كنعطينا بين قوسين افوار كونتونير غنصرفو في لو سوبجونكتيف باسي. هنا عطاوني فقط كونتونير يعني فيرب واحد وغادي ندير contiennent. Bien que le sac ne contienne pas. Alors contiennent. وغادي ندير دو زين يعني خصنا نكونوا عارفين هانتوما لاحظتوا راه عطاوهم فيرب ديال تروازيام جروب يعني خصنا نكونوا عارفين لا كونجيغاسيون ديالو. نمشيو دابا لا كيسيون 10. La question 10 بداش كتبان لكم هادي. La question 10. Relier ces deux phrases de façon à exprimer une concession en utilisant même si. عرفتي فريمون هذا اسهل تمرين هو هذا. قال لك غتربط بين هاد جوج الجمل بميم سي وانتوما ميم سي اش كتعرفوا عليها اغلبيه الاوقات كتكون هي في راس الجمله. شوفوا بتغمض العينين ميم سي وقت ما شفتوها حتى فين غادي ديروها هنا فقط وما كاين لا الطون يتبدل لا حتى شي حاجه وغنقولوا ميم سي لا سيرور دو ساك ايتي سوليد رغم ان القفل نتاع الساك كان قوي لو بير ا ريوسي ا لا كاسي يعني الاب نجح في تكسيره فقط غنديروا لنا ميم سي وغندير بلاصه فيرغول بلاصه بوين فيرغول ولو غترجع مينيسكول وحنا صاوبنا جمله سهله بزاف وغادي ندير ميم سي وقت ما شفتوها ميم سي الى عطاوها لكم حطوها في الاول ديال الجمله وما تبدلوا والو ميم سي لا سيرور du sac était solide فقط غادي ندير فيرغول بلاصه سميتو بلاصه لو بوين وغادي ندير لو مينيسكول لو بير a réussi هنايا a réussi ما فيهاش تي في الاخر réussi ما فيهاش تي في الاخر j'ai réussi tu as réussi il a réussi nous avons réussi لا ما فيهاش تي في الاخر ابي باردون هذا نقول لك شي تنشوف راه سي لو باسي سامبل سمحوا لي انا اللي غلطت نقول واه ما يمكنش الوغ لو بير ريوسي ا لا كاسي داكور صافي هادي ساهله نتوما كتشوفوها ما كاين فيها حتى شي مشكل ما بدلت حتى شي حاجه في الجمله. نشوفوا دابا لا كيسيون 11. La question 11 قال لك relever dans le texte deux mots en rapport avec la famille عندها علاقه بالعائله لا فامي العائله. هنا في النص كاينين غير جوج. انا في داك الورقه ديال التصحيح ديالو كاتبين من بين الكلمات اللي خاصكم تكتبوا لا فامي لا فامي راه هو لو شون ليكسيكال يعني خاصكم تخرجوه من حساباتكم. كاينين جوج فقط كاين لو بير وكاين لو ماري صافي فقط. وغادي ندير باش نبين انا في التصحيح لا فامي دو بوين حيت هو لو شون ليكسيكال وغادي ندير بير ولا لو بير بحال اي اوسي ماري صافي. الوغ جيسبر انكم تكونوا فهمتوا اللي بنقول لكم ونسيت قبيله الا عقلتوا على هادي راه شفنا في واحد الامتحان جهوي كانوا حاطين لنا بلاصه ميم سي بيان كو وقالوا لنا حيدوا بيان كو وديروا بلاصتها ميم سي مزيان غتحيد بيان كو وغدير بلاصتها ميم سي ولكن ما تنساوش بان لو فيرب اللي بيان كو لو فيرب اللي كنتابعها راه غادي يكون مصرف في لو سوبجونكتيف. اذا اش خاصك دير خاصك تشوف لو فيرب ديال الثانيه الا كان لو فيرب ديال الثانيه مثلا لو باسي سامبل
ميم سي تادا غتصرف لو باسي سامبل، يعني تادا غيتحول ليه لو طون ديالو. هادي ردوا لها البال، كنا شفناها في واحد اللايف. داكوغ، يلا دابا نشوفوا لا برودكسيون اكريت. واش كلشي مفهوم هنا؟ جو كخوا كلشي مفهوم ياك. دابا نمشيو للانشاء. نمشيو ليكريتور. الوغ عطيني غتكتبوا لي شي. اليوم غيضركم يديكم بالكتابه، اليوم غيضركم يديكم، اليوم عندكم عقوبه ديال الكتابه، ولكن هذا جديد عليكم. الوغ شنو هو السؤال؟ قال لك كوم لا فيي دام، يعني بحال كما وقع لهاد السيده العجوز. ان جور تو as perdu ان اوبجي، واحد النهار طنطايه طاحت لك واحد لوبجي، يعني شنو بين قوسين قال لكم مثلا ساك بورطابل ولا تخوا بو، يعني ماشي بالضروره غير هادو تخوا بو، يعني ولا كان اختيار. اشنو هو السؤال؟ راكونت دون كيل سيركونستانس، في اي ظروف سولا اي اريفي، في اي ظرفيه او ظروف افيك اس وقع لك هادشي، يعني فين كنتي. دائما ملي تنقول لكم ظروف يعني ماذا؟ يعني الزمان والمكان وكيفاش. كومون تو لا ريكوبيري، كيفاش هذا الشيء رجع لك، يعني ماشي غتقولي صافي مشى لك الله يعاونو، لا كيفاش رجعتي. اي ديكري لي سونتيمون كو تو ايبروفي، وغتقولي لنا على الاحاسيس ديالك اللي حسيتي بهم. صافي انا غادي يكونوا جوج ديال الاحاسيس. الاحساس الاول هي فاش فقدتي داك الشيء، وفي الاخير الاحساس الثاني فاش رجع داك الشيء. يعني غتكون في الاول الخلعه والحزن، وفي الاحساس الاخير هو الفرح. صافي يلا نمشيو على بركه الله. غادي تكتبوا معايا، ما تنساوش عفاكم باش المهم حاولوا تكتبوا معايا، سينو راه كيبقى في اللايف مسجل. الوغ راك عندكم ما يتكتب، شوفوا شحال تبارك الله الخير. شحال عندكم الخير. هادشي علاش كنديرو انايا. بيان سور غتجيكم طويله، ولكن علاش؟ باش منين تحفظ كيف ما تنقولوا حنايا، باش منين تحفظ الكل على الاقل يبقى لك النص في دماغك، زعما تبقى عاقل عليه. الوغ ان جور un jour, شوف واش كتبان الصوره مزيان. un jour j'étais, انا غنشرح après, j'étais avec mes amis. هنا درتها بنت اللي كتهضر ناس بنيه ماشي ولد. j'étais avec mes amis au jardin public en train de réviser, pour l'examen régional. D'accord. Après غنشرح لكم. هنا هضرت على المكان اللي كنت فيه والظرفيه، يعني وقيته، يعني غتكون بحال هكا في المهم انا غنقول لكم دابا il faisait كيفاش داك النهار كان الجو. il faisait une chaleur infernale. il faisait une chaleur infernale. j'étais assise. هادشي كلشي غنشرح لكم. j'étais assise sous un grand arbre, sous un grand arbre, un grand arbre touffu, dans les branches, nous ombragés دائما لا بارفي باسكو كنوصفها ديال او هادي او nous ombrager des rayons du soleil, اسمحوا لي، et nous permettait
qui nous permettait d'avoir, غنكمل لكم après, d'avoir نحيدو هادي un espace غادي كلها غير داك المقدمه un espace frais. alors شوف بعدا واش بانيه باش باينه باش نشرح لكم دابا. alors شنو معناها؟ un jour واحد اليوم j'étais avec mes amis au jardin public. كنت مع اصدقائي في الحديقه العموميه en train de ملصقاش هادي en train de réviser pour l'examen régional. ونحن نراجع لأجل الامتحان الجهوي. virgule. Il faisait une chaleur infernale. كانت هناك حرارة جهنمية. يعني ماذا؟ يعني كان الجو سخون بزاف. J'étais assise sous un grand arbre. كنت جالسة تحت شجرة كبيرة touffue يعني أوراقها كثيرة. dans les branches وجذوعها الجذوع ديالها ياك هما هذوك لا يا ربي سمحوا لي الاغصان واغصانها nous ombrager يعني تضللنا ombrager من ombre يعني تضللنا des rayons du soleil تضللنا من أشعة الشمس et nous permettait وتسمح لنا d'avoir un espace frais وتسمح لنا بالتمتع بفضاء بارد بفضاء منعش يعني جالسين تحت ديك الشجره مبردين. داكوغ صافي نكمل. داكوغ نمشي دابا للفقره الثانيه. الفقره الثانيه غنبداها غندير الفراغ ونبداها. الو الفقره الثانيه فيها pendant la révision pendant la révision, d'accord, j'ai reçu un appel de ma mère. J'ai reçu un appel de ma mère, point. Après avoir fini de lui parler, virgule, j'ai posé mon téléphone à côté. J'ai posé mon téléphone à côté. ونمسح هذا الشيء. J'ai continué à étudier. شوف واش باينه لكم. J'ai continué à étudier. Point. Le soir arriva. نشرح لكم après. Le soir arriva. Nous décidâmes. استعملت هنا le passé simple لأنه كان قرار مسرع. Nous décidâmes de partir chez nous jusqu'à demain. Point. Quand j'étais en train de ranger mon cartable, le rangement cartable, j'ai cherché mon téléphone j'ai cherché mon téléphone partout
partout فاصلة mais je ne l'ai pas trouvé. Je ne l'ai pas trouvé. D'accord? Alors, voilà. Alors, pendant la révision, أثناء المراجعة, j'ai reçu un appel de ma mère. استقبلت مكالمة من أمي. Après avoir fini de lui parler, بعد إنهاء من مكالمتها في الهاتف, j'ai posé mon téléphone à côté. يعني حطيت التليفون ديالي على جنب. Et j'ai continué à étudier. واستمريت في الدراسة. Le soir arriva, جاء المساء, nous décidâmes de partir chez nous. قررنا الذهاب إلى منازلنا. Jusqu'à demain, حتى إلى يوم غد, عاد زعما غنرجعوا. Quand j'étais en train de ranger mon cartable, يعني حين كنت أرتب محفظتي, j'ai cherché mon téléphone partout. بدأت أبحث عن هاتفي في كل مكان. Mais je ne l'ai pas trouvé, ولكن لم أجده. مزيانة؟ نمسح عاوتاني السبورة. الوغ نتوما راه كيبقى اللايف مسجل, يعني بقاو ديروا بوز وتنقلوا. Je ne l'ai pas trouvé. D'accord? شويه دايره هنا غنمشيو الاحساس ديالي كيف ما قالوا شنو هو لو سونتيمون اللي حسيتي به, يعني من الاول وداك الاخراني. جيتي شنو قلنا هنايا؟ الوغ j'étais surprise. J'avais le visage blanc comme un linge. D'accord? J'avais le visage blanc comme un linge. Je bégayais. Je bégayais. D'accord? En disant à mes copines. أشنو قلت لهم؟ J'ai perdu mon téléphone. علامة تاع جوج لأنك ندير الإحساس ديالنا. J'ai perdu mon téléphone. Tout le monde était bouleversé. كتكتب bouleversé باش ما تنساش هاد هادي. Alors tout le monde était bouleversé. Tout le monde était bouleversé. Quant à moi, هاد كون اللي كتشوفوا هنا ماشي بحال ديك اللي شفتو. كون افيك تي هي بالنسبة لي. Quant à moi, j'ai beaucoup pleuré. علاش بكيت؟ car c'était شوف لا تكون صبورة. alors car c'était un cadeau offert par ma mère. Un cadeau offert par ma mère qui a épargné de l'argent pour me l'acheter. Point. Quel est
quelques instants plus tard, et quand nous après. Alors, j'étais surprise. كنت متفاجئة. J'avais le visage blanc comme un linge. هذه جملة ماشي باش تعمل راسي، هذا تشبيه ديال الخوف. يعني كان وجهي أبيضا كالثوب. يعني كما تنقول حنايا ملي كيتشفر لنا شي تليفون ولا كتوقع لنا شي مصيبة في الزنقة تنقولوا وجهي بيض ليا بالخلعة. Alors, comme un linge, je bégayais en disant. يعني بدأت أتمتم. يعني الكلمات تاعي ما بقاوش واضحين، وليت كنتمتم على صحاباتي. En disant à mes copines, شنو قلت لهم؟ هادي j'ai perdu mon téléphone، لقد فقدت هاتفي، ولكن قلتها وانا كنبيغي، يعني كنتمتم فيها بالخلعه. tout le monde était bouleversé، يعني كلهم كانوا مصدومين. quant à moi، اما بالنسبه لي j'ai beaucoup pleuré، انا بكيت كثيرا، car c'était un cadeau offert par ma mère، لانه كان هديه اهدات لي من طرف امي، qui a épargné de l'argent، لانها شنو ايطالي جمعات الفلوس، ماما جمعات الفلوس pour me l'acheter لكي تشتريه لي. point. quelques instants plus tard، يعني بعد برهة قليلة. et quand nous نكملها. et quand nous étions sur le point de quitter le lieu, virgule, c'était, alors, j'entendis quelqu'un m'interpella. استعملت le passé simple حيت هي فيها الصدفة وفيها الفجائية. j'entendis quelqu'un m'interpella. alors m'interpella, virgule, c'était un homme d'environ d'environ 45 ans, d'une taille médiocre. إلا لاحظتوا كنوع لكم في لي taille médiocre, accompagné d'un petit garçon de 4 ans environ, il me dit يعني هاد الراجل هذا اش غيقول ليا. il me dit je suis vraiment désolé, j'ai trouvé mon petit-fils jouer avec ce téléphone dont j'ignorais le propriétaire شوف واش
dont j'ignorais le propriétaire. Et lorsque je vous et lorsque je vous ai vu en train de chercher باقي ما كملتهاش اشنا هي شنو قلنا قبيله وصلنا عند نو كانت هنا نو nous étions sur le point de quitter le lieu يعني كنا كنا في واحد اللحظه غنمشيو نغادروا المكان. j'entendis quelqu'un m'interpella حين سمعت شخصا يناديني. c'était un homme d'environ 45 ans. كان رجلا عمره حوالي 45 سنه. d'une taille médiocre يعني قامته متوسط القامة يعني ما طول ما قصير. accompagné d'un petit garçon يعني مرفوقا بواحد الطفل عمره de 4 ans environ حوالي 4 سنين عنده. il me dit هذا الرجل اش يقول لي je suis vraiment désolé أنا أعتذر. j'ai trouvé mon petit-fils وجدت ابني الصغير jouer avec ce téléphone يلعب بهذا الهاتف dont j'ignorais le propriétaire الذي أجهل مالكه. et lorsque je vous ai vu en train de chercher وحين رأيتكم تبحثون أو رأيتك لأن أنا استعمل معها vous حيث ما كيعرفهاش حين رأيتك تبحثين d'accord ونكملوا en train de chercher dans le jardin virgule j'ai constaté que peut-être vous le cherchez. D'accord? Vous le cherchez. Alors, lorsque j'ai vu mon téléphone هذا الإحساس الثاني j'avais les larmes aux yeux j'étais comblée de joie comme un poisson dans l'eau. لاحظتوا كنستعمل لكم les expressions اللي ديجا شفتوهم كنعاود نستعملهم parce que je savais bien que ma mère sera déçue si je l'ai perdu. D'accord? Alors قال لها ملي شفتكم كتقلبوا dans le jardin في الحديقة j'ai constaté que peut-être استنتجت قلت استنتج يعني في الشك يعني ما عرفت كيفاش نقول peut-être يعني ممكن او ممكن لا vous le cherchez انكم كتقلبوا على التليفون. lorsque j'ai vu mon téléphone حين رأيت هاتفي j'avais les larmes aux yeux كانت عيناي مليئتان بالدموع. الدموع اللي دابا غتشوفوا ماشي بحال قبيله دموع الفرحه. j'étais comblée de joie كنت فرحة كثيرا comme un poisson dans l'eau كالسمكة في الماء. السمكة اللي كتكون في الماء كتكون كتعوم فرحانه بحال هكاك. parce que لأنني
je savais bien que ma mère لأنني أعرف جيدا أن أمي sera déçue ستكون يائسة أو حزينة si je l'ai perdu لو فقدته صافي. هذا لا برودكسيون الاولانيه. نمشيو دابا لا برودكسيون الثانيه كيف ما قلت لكم غنهضروا فيها على كورونا. داكوغ غنعطيكم لو سوجي غتكتبوه معايا باش ما تعرفوا في الامتحان الا حطوا لكم بحال هذا تعرفوا كيفاش تعملوا معاه. حتى هو شويه طويل يعني انا كنهضروا على نقاد هاد الطبله تهضروا على تجربتكم حول كورونا. داكوغ الوغ شوف نقادها صافي. انا غنمسح السبوره دون تو لي كا راه كيبقى اللايف مسجل. نخليكم تكتبوا. انا شوفوا لو سوجي كتبوه معايا باش ما يتنساش لكم. مثلا عطاكم هذا لو سوجي هذا قال لك السؤال هو كالتالي tu étais atteint ou un de tes proches était atteint du coronavirus. السؤال هو raconter ou la raconte tu raconte ce qui s'est passé السؤال الجواب اللي غتجاوب عليه هو الاول غتعاود لينا ماذا وقع ce qui s'est passé ce que tu as ressenti ce que tu as fait et ce que tu as appris. D'accord? Alors قال لك كنتي صابتي اصبت ولا ان دو تي بروش واحد من العائله ديالك يا اما باك يا اما امك يا اما خالك يا اما اللي كان مات اصدقاء ماشي مشكل تي اتان دو كورونا فيروس يعني اصيبوا او اصيب يا انت يا شي واحد اصيب بكورونا فيروس. شنو هو السؤال راكونت سو كي سي باسي غتعاود لينا شنو وقع سو كو تو ريسونتي احساسك منين جات كورونا فيروس سو كو تو في واشنو درتي اي سو كو تو ابخي واشنو تعلمتي من هاد التجربه هادي. داكوغ انا غادي نكتب على اساس انه انا اللي وقعت ليا يعني انت هو الراوي ديال القصه ديالك. الا مثلا قالوا لكم ان دو سي بروش اش غديروا فقط هذيك جو اللي عندكم غتبدلوا ديروا بلاصتها il صافي. الوغ غادي باقيين معايا نشوفوا دابا هادي انا غادي نكتب ونشرح لكم او ميم طون. الوغ غنبدا هي شويه طويله. سيتي ان ماتان دو موا دو مارس. علاش قلت لكم مارس بالضبط حيت حنا الحالات عندنا ما بداو الا في شهر 12 كانوا مديكلاريين شهر 3 بالضبط ولاو كيبانوا الحالات ولاو كيديكلاريوهم. الوغ سيتي un matin du mois de mars. Il faisait très froid. للأمانة هاد النص بعض المعلومات خديتهم من الانترنت بيسكو انا ما دشتش منها الحمد لله ما وقعت لياش ما عرفتش كيفاش واخا كنسمع الاعراض خديت من بعض الناس التجارب ديالهم بعض الجمل اللي استعملتهم في هاد التكست هادي ما فيها جس. alors il faisait très très froid j'étais au lit et je me sentais très fatigué. هنا دري اللي كيهضر ماشي بنت. je me sentais très fatigué je ne pouvais
plus me tenir. Je ne pouvais plus me tenir sur mes pieds. D'accord? Point. D'abord, je ressentais انا باقي كنحكي باقي كنجاوب على الجواب الاول اللي هو اسكو سي باسي عاد غندخل الاحساس لي سونتيمون لحد الان. هادشي اللي كنقول راه غير اشنو وقع. جو ريسونتي دي دولور. هادي راه او دي هادي او دي دولور des douleurs très aiguës. هاد ديال كتكتب هكا ايغوي كتكتب بجوج نقاط الفوق ماشي اكسون. هادي نقطه في نقطه كتسمى لو تريما وكتقرا ايغوي دي دون لو دو et ensuite mes valves nasales c'était asséché. Point. Je suis descendu au rez-de-chaussée pour prendre le petit déjeuner. دابا غنشرح لكم. C'était un matin du mois de mars. كان واحد الصباح من شهر مارس. Il faisait très froid. كان الجو باردا جدا. J'étais au lit. كنت في سريري et je me sentais très fatiguée. وكنت أحس بعياء كبير جدا بتعب كبير. Je ne pouvais plus me tenir sur mes jambes. لم أكن قادرا الوقوف على رجلي. يعني ما كنتش قادر نوقف. D'abord أولا أو بداية ولا ما تكتب ولا d'abord. بداية je ressentais des douleurs très aiguës dans le dos. أحسست بآلام جد قوية على مستوى الظهر ديالي. Et ensuite وبعد ذلك mes valves nasales s'étaient asséchées. كانت اش غنقول لكم على لي فالف. لي فالف هما الثقاب ديال المناخير. يعني نورمالمون لي فيه واحد تيسول ليه مناخرو هذا لا هذا كيحس بانه مناخرو من الداخل ناشفين ما فيهمش لان هادوما الاعراض ديال كورونا من الداخل النخر ناشفين ما كاينش فيهم حس الماء. جو سوي ديسوندو او ريد شوسي. نزلت الى انا حيت هو باقي ما عارف بان فيه كورونا. نزلت الى سميتو شنو هي ريد شوسي هو لتحت الايطاج التحتاني pour prendre le petit déjeuner باش اتناول وجبات الفطور او الافطار. مزيان نمشيو نكملوا دابا. يعني مشيت لهبطت لتحت باش ناخذ وجبات الافطار. اشنو وقع؟ déjeuner pour prendre le déjeuner juste pour le prendre le petit déjeuner. Point. En mangeant d'accord, j'ai remarqué que je ne pouvais pas sentir le goût ni l'odeur du café au lait préparé
par ma mère. Préparé par ma mère. Point. Alors, شنو قلنا؟ حين كنت أكل وأنا أكل يعني ملي كنت ناكل j'ai remarqué لاحظت que je ne pouvais pas sentir لاحظت بأنني لا أحس le goût ni l'odeur du café. لم أكن أحس بطعم ولا برائحة القهوة بالحليب préparé par ma mère المعدة من طرف أمي. هادو من بين الحوايج اللي غادي يخلونا نتخلع. وغادي نقول c'était un grand choc. C'était un grand choc pour moi. D'accord? C'était un grand choc. Alors من الأحسن بلا ما تكتبوا أنا بان ليا غير تتبعوا معايا اللي مهم تفهموها عاد أبخي كتبوها. C'était un grand choc pour moi. Point. Les yeux écarquillés. J'ai déclaré à ma mère que j'ai déclaré à ma mère que peut-être je suis atteint du coronavirus puisque tous les symptômes étaient ressentis. يعني ماذا؟ بالنسبة ليا كانت صدمة كبيرة. les yeux écarquillés يعني عيناني جاحظة يعني بديت الخلعة يعني يخرجوا من بلاصتهم. j'ai déclaré à ma mère أخبرت أمي que peut-être ما عرفت كيفاش نقول peut-être يعني ممكن je suis atteint du coronavirus بأنني إمكانية أنني مصاب بكورونا فيروس puisque tous les symptômes لأن جميع الأعراض جميع الأعراض étaient ressentis يعني جميع الأعراض أحس بها. D'accord, نمشيو دابا. Alors les symptômes étaient ressentis. Alors هنا غنشوفوا إحساس الأم. هاهي حنا نقولوها. Elle avait هذه الأم ديالي le visage pâle comme elle avait le visage pâle comme la mort. Le visage pâle comme la mort. Aucun son ne sortait de sa bouche. aucun son. Je suis alors هنايا صافي غادي نقول صافي نمشيو نرجعوا للفقره الثانيه باش نقولوا شنو درت اشنو انا درت ابخي. دابا حد انا درت احساسي مع الاحساس تاع الام ديالي. دابا غنقول سكو تو افي. نمشي دابا للسؤال الثالث. je suis montée dans ma chambre. Je suis montée dans ma chambre pour me mettre. Alors, elle avait le visage pâle يعني منين ساقط لهم الخبر وجهها هادشي باقي ما عرفتش بان واش كاين باقي ما درتش التحاليل. elle avait le visage pâle comme la mort. هذا تعبير خديته من الانترنت يعني ماشي ما جبتوش من راسي. يعني كان وجهها اصفرا كالميت بحال الموت بحال فيها الموت.
aucun son ne sortait de sa bouche. يعني حتى كلمه ما بالصدمه ما بقات تقدر تهضر. الوغ جيت انايا جو سوي مونتي دون ما شامبر، طلعت لا شامبر ديالي بور مو ميتر. علاش طلعت لا شامبر ديالي؟ بور مو ميتر ان كارونتين. شناهي لا كارونتين؟ هي العزل. مشيت البيت نتاعي طلعت عنده باش نعزل راسي على العائله ديالي. بور مو ميتر ان كارونتين بوين. داكور. نمشي للفقره الثانيه. ابخي avoir fait le test, يعني من بعد ما درت test, d'accord, après avoir fait le test, ma petite famille n'était pas contaminée. Heureusement. N'était pas contaminé. Heureusement. Point. Alors, من بعد ما درنا التست يعني كاملين، ما بوتيت فامي عائلتي الصغيره n'était pas contaminée، لم تكن زعما ما تعادتش بحالي لحسن الحظ. دابا غنمشيو نشوفوا عاوتاني احساسه au début de la maladie، يعني في بدايه المرض. Au début de la maladie, d'accord, la peur m'a gagné. La peur m'a gagné. J'ai perdu l'usage de la parole. Mais je... Alors. Mais je me suis encouragée. Je me suis encouragée à vaincre ce virus. Ce virus, point. J'ai arrêté de regarder la télévision. Le téléphone et l'internet. شوف لي كنت قطع اللايف. Alors et l'internet pendant. On va نكمل. Alors après avoir fait le test, ma petite famille n'était pas contaminée heureusement. يعني من بعد ما درت التست عائلتي الصغيره الحمد لله ما تعادتش بحالي. Au début de la maladie يعني في بدايه المرض ديالي، la peur m'a gagné، الخوف تغلب علي، لان رحت بان كورونا ملي كيسقوا واحد خونا في كورونا كيتخلع. alors la peur m'a gagné. J'ai perdu l'usage de la parole، يعني فقدت عنصر الكلام، ما بقيتش كنهضر بديك الصدمه. mais je me suis encouragée à vaincre ce virus، ولكن تشجعت على التغلب على هذا الفيروس. هنا غنقولوا اشنو دار، يعني انا غنمشيو للسؤال الاخراني سو كو تو ا في، ولا قبل الاخراني دابا سو كو تو ا في، ابري غنشوفوا ماذا تعلمت. j'ai arrêté de regarder la télévision، توقفت على مشاهده التلفاز، لانه اللي فيهم كورونا اللي كيشوفوا التلفازه هذا مات 64 ماتوا هذا اللي تيتخلعوا. لو تليفون حتى هو توقفت على المشاهده ديالو، اي اوسي استعمال الانترنت. بوندون شحال من وقت؟ بوندون نقولوا حنايا مثلا بوندون 7 جور، لمده 7 ايام. pendant 7 jours. Voilà. Pendant 7 jours. واش درت عاوتاني؟ j'ai pris. alors j'ai pris
des médicaments. J'ai pris des médicaments pour les douleurs et la fièvre. Pour les douleurs et la fièvre. Et je me suis contentée des repas et des boissons chaudes. Alors, شنو قلت؟ J'ai pris des médicaments, يعني أخذت أدوية pour les douleurs, للآلام et la fièvre والحرارة باش نتغلب على الآلام والحرارة. Et je me suis contentée واقتصرت فقط des repas et des boissons chauds. اقتصرت على أكل الوجبات والمشروبات الساخنة. راكم عارفين كورونا إيجار خاص تاكل كل شيء سخون وتشرب كل شيء سخون. Alors, après 15 jours, يعني بعد 15 يوما, après 15 jours, d'accord, je me sentais beaucoup mieux. أحسست بأنني في أفضل حال. beaucoup mieux point. يعني بحال اللي قلنا بريت. دابا غادي نمشيو نشوفوا ماذا تعلم من هذه التجربة. Alors, cette expérience, هذه التجربة, cette expérience m'a permis, m'a appris, علمتني, m'a appris qu'il faut se méfier des dangers de ce virus et ne pas le prendre à la légère. هذه التجربة علمتني qu'il faut se méfier, أنني يجب أن أكون حذرا, يعني خصنا كلنا, هذا ميساج كيوصل لكم حتى نتوما, qu'il faut se méfier, أننا نكونوا حذرين des dangers de ce virus, من أخطار هذا الفيروس, et ne pas le prendre à la légère, ولا يجب علينا أن نستخف به. تقول دابا هذا الله يهديك لا بابت, ولا يجب علينا أن نستخف به. جيسبر أنكم تكونوا نقلتوها, وجيسبر أنكم تكونوا استفدتوا. واخا الناس نقصوا في لي فيو لانه اغلبيه ما عندوش مع الانشاء. ها هو دابا الانشاء اللي عندنا, وغدا ان شاء الله غنشوفوا عطاني جوج ديال الانشاءات, داكوغ, جوج ديال الانشاءات, واحد عنده علاقه اللي غنشوف لكم دابا اللي غنعطيكم, واحد اخر عنده علاقه بكيفاش دوزتي الحجر الصحي, داكوغ, وحصه اخرى غنشوفوا كذلك انشاء اخر, جوج انشاءات, والانشاء الاخر ديال كيفاش داز عندك التعليم عن بعد, كيفاش دوزتيه. جيسبر انكم تكونوا استفدتوا معايا, وباش ما حفظتوا, باش ما كان داكشي ان شاء الله غادي يفيدكم. ونتلاقاو الحصه الجايه اللي هي غدا ان شاء الله مع درس جديد وجوج الانشاءات جداد. يلا الله يسر لكم, ان شاء الله نتلاقاو.